ذني 175 كارين انجليزي بيض، هذني 175 الف. وذني السود؟ السود على 75. زوج 75؟ زوج 75. عجبوك. ذني 175 الف. الزبيريات للعرض فقط؟ للعرض فقط. ولا كيلوتات؟ 200. كيلوتات 200 والزبيريات للعرض فقط. هاي الوقفة الخاصة بسوق الغزل، وقفة الحمام. فيديو الثاني بوقفة الحمام. كبرليات ذني شراويل تحاجيل 100,000. زوجهم 100,000. عبد الله عبد الله. 3 ب60,000 ذني مساكي مال زينة كعكلات 3 ب60,000. هاي سعرها 40,000. حمامة سكسونية سعرها 40,000. تكفى حل. زوج على 18,000 هاي الحمر، بيعة واحدة. زوج على 18,000 حمر حلوات. بيعة واحدة الزوج على 6,000. بيعة واحدة الزوج على 6,000 هاي التور. زوج على 125,000 مساكي مصلاويات. حلال اخونا الطيب ومتابعنا. ودعي هذا ودعي، ودعيات ذني مساكي ودعيات مصلاويات. اراف البسود ذني فرخات، العدد 9 ب100,000. العدد 9 ب100,000. وهاي الكمرلي هذا ب25,000. جاب عليه انا ابو الحجي. هذا كمرلي ذني رافل. تحياتي لك حجي، عيوني عيوني حجي. سطح عنابر سرة، بيعة وحدة الزوج على 10,000. عنابر سرة ذني ولاية سطح، بيعة وحدة الزوج على 10,000. مال مطيار ذني خيرا بالكوت. زوج على 20,000 هاي الحمر، حمر الزوج على 20,000. زوج على 20,000. نورين شباب، تحياتي لكم. زوج على 50,000 ذني، زوج على 50,000. ما بيهم فحل ذني؟ يابا بيهم فحل. لا بس هذا؟ هذا زوج على 50,000. على ايش قد؟ على 10. بيعة واحدة ذني سطح تور، بيعة واحدة زوج على 10,000. 10 هاي سطح. وين الطير؟ سبع البور. هذني يطيرن سبع البور، منطقة سبع البور. على 10 بيهم مجال؟ لا بيهم مجال. على 10 وبيهم مجال، وربي يرزقك يا طيب. الله يعطيك اشكرك. بعدين زوج 30. زوج ب 30؟ هذني الزوج على 30,000 نهايتهن. زوج على 30,000 نهايتهن. صديقي هاي على ايش قد رافل؟ 12. على 12 بيعه واحدة؟ بيعه واحدة الزوج على 12,000 هاي رافل. الاحلى منها بعدها 15. على 12,000 هاي رافل. سطح ولايف. على 8 ناخذ؟ ليس ليس ليس. فقط فحل ذني، زوج على 20,000 بس فحل، زوج على 20,000 وبيهم مجال. حمر حلوات مثل ما تشاهدون. شلونك حبيبي؟ حبيبي ابو جاسم خالي. يابا على شد الشوامل الحمر؟ الشوامل الزوج ب50. نعم. ايه والحمر؟ والحمر الزوج ب17. بيعه وحده الحمر؟ لا ولايف لو تلقيط؟ لا نبيع 100. ربي يرزقك عاشق، دير بالك على العالم. انا حبيبي الغالي. خدمة العالم. شوامل على 50 والحمر على ايش قد نهايتهن؟ على 17. على 17,000. ربي يرزقك حبيبي. طواير بحيل حمر؟ طواير وبحيل. اغلبيتهم طواير. اهم شيء المشتركين دير بالك عليهم. بخدمة العالم. معدل انت. خدام للعالم. ليش هذا الكحلي؟ هذا 15. هذا سعره 15,000. طيب طيره هاي. معدل انت حبيبي. انا خادمك صورنا. خدمتك. عندك 50 بعد. 2 4 6 طيره 8 9. هاي 8. ها جاسم على ايش قد هاي؟ عين على 15 هاي الارافل. هذني على 15,000 الارافل. هاك حبيبي هاك. وين تطير هاي؟ هاي تطير بالنهروان خالي. هذني يطيرن بالنهروان. سطح رافل. شنو بعد؟ فحل عمو فحل. بالعافية خالي. عين ابو جاسم الكحالي زوج طواير وفحل مكحكلات. لا 75 قلبي. وهاي القشمه طايره ب20. معدل يا اقشم. رحم الله والديك حبيب قلبي. ربي يرزقك يا طيب. ياسين العزيز. اني ريحانيات شوامل زوج طايره وفحل. بس تسد الباب. بيت ذني. لا فاتحة سبيل خويا، فاتحة سبيل عيني. طيره وفحل ابو يا ما يروح الحمام كله صعد على الجامع يا معود. عيني. طيره وفحل ذنب 40 خويا وبيه المجال. حبيب ابو جاسم. حبيب قلبي. والله والديك ابو جاسم. هذني البصفر بيش، الاحمر بيش. ب 20 البصفر. وهذا البسود. هاي طيره ب 20. والحناني. الحناني طيره وفحل ب 40. وهذا الاحمر. هاتك فحل زايد ب 10. ربي يرزقك حبيبي. حبيبي. وهذا البطويرني. هاي طيره ب 10 اخوي. عدل انت حبيبي. جاسم الغالي ربي يرزقك. هاي على ايش قد هاي؟ هاي الزوج ب 30. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ها عيني. زوجها هاي ب 30 بس. 30 دير بالك عليه يا ابو خادم. هذا من منطقة الزعفرانيه يا عمي. حط العمر. على ايش قد حبيبي؟ احمر بيهن، بصفر، سلافر بيهن. سلافر على ايش قد؟ الاحمر الزوج ب 20، سلافر الزوج ب 20. نعم. الاسود الزوج ب 30. عندك هاي الابيض. سطح ذني؟ البيض ذن وذن ولايف. ولايف؟ على ايش قد؟ هذني الزوج ب 15. بيعه وحده الزوج على 15,000. ذني ولايف. ذني ولايفين. يما اخونا الطيب ابو كرار. خدمتك على راس ابو كرار. المشتركين لا تقصروا وياهم رحمه على والديك. زوج على 10,000 ذني. هذني الزوج على 15,000. رمانيات الزوج على 15,000. هذول سعرهم 35. كلهن؟ كلهن ب 35. نثيه وفحل وياهم بنتهم مخلفه وياهم بناتهم صغار. 35,000 ذني شماعي يسموهن. مطيار ساعات يعني مطيار ذني ضمان المطيار. بيت ذني حبيبي 40. هذني ب 40,000. زاجل كارين انجليزي بعدهم مخاليف ذني. هذني ب 40,000. عرض لي لاني ما عرضت. تار ب 2000 والمساكي تك على 5. حلال صديقنا الغالي. كلهم فرحانين. صورهم خطيه. okay. هذني ب 10 المساكي. هذني زوجهن 10,000. زوج على 10 ذني. ها حبيبي. الصبح ما جيت. لا الصبح هناك كان بداية السوق. لا موجود حبيبي. حياك الله اخوي. هذني زوج على 10 والتور على 8. تور على 8,000. تور على 8000. لا لا ما جاي. لا. حجي هاني محمد وهذا همام. هذني ب 20,000 هن وبناتهن. بحامر تور بحامر ياهن بناتهن ب 20,000. ايش قد؟ 3 حبيبي. سعر الشقف مال الحمام على 3000. شلونك حبيبي؟ حياك الله اخويا، فدوه رحت لك. هذا ايش قد يصيد؟ بالهف اربع طيور؟ عاشت ايدك حبيبي. عمري كل ما تسوي له هيك 4 طيور. حياك الله اخويا، معدل حبيبي، ربي يرزقك. ابو جاسم باللايكات والاشتراك، والله عمي يستاهل. عيوني لكم شباب، تحياتي لكم من عشاق الحمام على راسي. انت من عشاق الشقافه، تحياتنا لك حبيبي. عدد 8 ذن 175,000 بلاش صفر، كلهن 175,000 مخرجات. حبيب قلبي يا ابو حمامه، بعد غياب طويل، الحمد لله على سلامتك. رحم الله والديك. كان بسوريا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، رحم الله والديك. عيوني انت. الله يسلمك. عين ابو حمامه الغالي البلداوي. هاي الرمانات على 18. زوج على 18؟ اي، وسوق نازل كان قبل ب 40. ربي يرزقك حبيبي ابو حمامه البلداوي، نورتنا اليوم. الله يسلمك. عيني هاي التور. هاي التور على 8. تكبر 4. اي تكبر 4. اي تكبر 4 وفي مجال. اي تكبر بيرس قديم. بيرس قديم ذاك القطار. ربي يرزقك حبيبي، معدل انت. عين ابو حمامه. عندي هنا على 12، عندي زوج على 8 وعلى 7. يبدي سعر الزوج من 7000 لحد ال 12000، وعندي انا 15. معدل انت، حتى ب 15 بيهن. عين ابو حمامه البلداوي، تمساح بلد يابا هذا. الله يسلمك يابا، هلا بهالبلد وجميع المحافظات على الراس. عيوني عيوني تمساح بلد حبيبي. الله يسلمك. بصراويات ذني ب 10000، طيره وفحل، زوجهن 10000. بصراويات عاديات. خيرا عندك؟ لا والله صايد، ما الصيد ذني. يوم اخذتني ما طلعتني. منور. لا حبيبي، يطلع فيديو الحمام ورا الفيديو الاول. فيديو مال الحمام بال9 بال10 بالليل يطلع، لان تعرف العالم منا من الوقفة مال الحمام تروح للكسره، عشاق الحمام، السوق الداخل، يوم الجمعة البغداد جديدة، فيرجعون بالليل جماعة الحمام، بالليل يطلع لهم الفيديو. تفهم السالفة شلون الفكرة؟ تحياتي لكم عشاق الحمام جميعا يعني. 100,000 اتشرف بيه. هذني الزواجل ب 15,000، فرخات طينه. هذني ب 15,000، والتور ذني شذاري صغار، ايضا الزوج على 15,000. اسال الله ان يرزقك يا طيب. حمر تلقيط الزوج على 15,000، وذا بيعه وحده يختلف السعر، يسهل لكم بيهن. هذني الفحله وهذني الطواير. طيره ب 7000 والفحل على 8، الزوج ب 15 تلقيط، وذا بيعه وحده يسهل لكم بيهن. هاي الحمر مال السطح حلوات. زوج على 45,000. حزمات ذني زوج على 45,000. حراف البسود. زوج على 45,000. ليش هذا البصراوي؟ 25. هذا ب 25,000. حلق؟ 2021. معدل انت مطيار لوت مطيار. معدل انت واحد على واحد حبيبي، حياك الله اخوي. على 25,000 حله وطواير، يطيرن بالفضل، منطقة الفضل ببغداد. تحياتنا لاهل الفضل الطيبين. بيعه وحده لو بيعه وحده الزوج على 25,000. وهاي التور حبيبي على شقد؟ بيش؟ على 8 هاي التور. مرزوقين ان شاء الله شباب. على 7000 بيعه وحده. بيعه وحده الزوج على 7000. اعذرني طبعا. سطح تور. بيعه وحده؟ بيعه وحده زوج على 6000 هاي تور. هاي مع علي براد. حلال اخونا الطيب علي التميمي، علي براد. علي براد تميمي. تحياتنا لك حبيبي. تحياتي. اخوي الطيب. على 6 هاي بيعه وحده. هاي على ايش قد؟ هاي ب6 الزوج مال علي براد. ايضا الزوج على 6000. هاي ب6. على 6000. اليوم قافل على 6 انت عمي. كلها ب6 درجه ولا سويهن على 5. قطع رافل ذني بيعه وحده الزوج على 15000. سطح رافل بيعه وحده الزوج على 15000. وين الطير هاي حجي؟ هذني طيرا بالتاجي. زوج على 15000 هاي حمر. زوج على 15000. هذني بنفسجيات، حمر بنفسجيات يسموهن 100,000 طفلهن طيره وفحال. حمر بنفسجيات ذني 100,000. هذني بيعه وحده الزوج على 25,000 بصفر. بيعه وحده الزوج على 25,000 تور بصفر. كلهن رعاشات. صبيري كوبي الزوج على 20,000. صبيريات. تحياتي لك حبيبي، اتشرف بيك ورد. الزوج على 20,000 صبيريات كوبيات. هذني ب 450,000 طيره وفحال. مزاويج؟ مزاويج ذني مقلوبات. طوردات ب 450,000 مقلوبات ذني يسموهن. محمد كيفيته؟ حبيب قلبي حياك الله اخويا. وهذني يبدي سعر التك من 50,000 لحد ال 100,000. عنده ب 50، عنده ب 75، عنده ب 80، عنده ب 100. حمام الرماني والبيتنجاني. هذني ورديات 25,000. 25. ذني ب 25,000. يبدي سعر الزوج من 75,000 لحد 100,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. بيهن مكعكلات وبيهن ما مكعكلات. زوج على 20,000 ذني الكمرليات. يلا بس زين. زوج على 20,000 كمرليات. ايه كملت؟ حبيب قلبي ربي يحفظك حبيبي. بيت زوج حبيبي. هذني ب 30,000 وربي يرزقك يا غالي. زوج على 25؟ زوج على 25,000. حمام هنداوي زوج على 25,000. زوج على 25,000. حمام هنداوي. حمام زينة جميل جدا. هنديات وباكستانيات زوج على 12,000 تلقيط. هنديات وباكستانيات. هذني ب 15,000. انا عامل 3 ساعات. نهايتنا 15؟ نهايتنا 15 ذني. عارضهن على 20، نهايتنا على 15. الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل بسوق الغزل، حمام السباقات، حمام الشهايد. حبيب قلبي قيس البيضاني، شلون الاخبار؟ سالم راسك. الله يحفظك. تحياتنا لعشاق الزواجل، على راسي عيني. شلون الزواجل؟ هذني مراقيم. نعم. تك ب 25. تك على 25,000 مراقيم. هذني طيره فحل بلجيكيات. ما شاء الله لا قوة الا بالله، هذني بلجيكيات. هذني بلجيكيات. فحل 50 ذني. هذني ب 50,000، ذني المراقيم التك على 25,000. ذني تبزير عراقي، ذني بنات شهايد. نعم. ذني ب 100. هذني ب 100. ذني دلابر البيض. بيض ذني. ذني ب 100. الزوج على 100. ذني موريز دلفر البيض. البيض موريز دلفر يسموهن. تحياتنا لك حبيبي قيس البيضاني. على 15 زوج؟ يا ابو جاسم على 15. زوج على 15. هذني على 20. لا هذني على 20؟ هذني على 15، هذني نهاية ال 20. هذني نهاية الزوج على 20. هذني ماشيات. وهذني زواج السود. لا زوجي. هذني شنو ذني؟ زوجي. هذني ديكلاك. ديكلاك ذني. فوق ماشيات. ربي يرزقك حبيبي. حبيبي ابو جاسم الغالي. وقفة حمام الزاجل، حمام الشهايد. هذني على 15,000. هذني الزوج على 12. هذني الزوج على 12,000. عيد زوج حبيبي عيوني. على ايش قد؟ زوج 25. زوج على 25,000. زوج على 25,000. ابو الان غير الثورة، يعني الثورة الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل، حمام الشهايد، السباقات، سوق الغزل. هذني المساكي اللي تقول عليهن؟ هذن الاربعة، اثنين بيض واثنين رماديات. ما شاء الله لا قوة الا بالله. زوج على ايش قد ذني؟ زوج على 50,000. هذا رزق قديم. مساكي رزق قديم. وذني الفرخات بيش؟ 20. هذني ب 20. ربي يرزقك عمو ابو مصطفى الغالي. حبيب قلبي. ذني حبيبي. ها عيني. تك ب 15؟ اثنين هن طواير، تك ب 15، زوج هن 30. دلابر ذني، زوج على 450,000. زوج 300 دولار ب 450,000. دلابر ذني. زاجل دلبر. ذني ايضا ب 450,000. زاجل دلبر. تك على ايش قد؟ على 50 تك. تك ب 50، شهايد ضمان؟ شهايد ضمان. ربي يرزقك حبيبي. فرخات جيب لنا اياهم بلا زحمة عليك. شلون الصحة؟ قاسم ابو محمد الغالي، منورين غوالي. عين ادخل لنا بالموضوع، شلونك حجي؟ اورتيغا العراق. رمانيات. نعم. 50 اكو 60 كلها طرف واحد على البيت. ربي يرزقك حبيبي قاسم. زوج على 50 وعلى 60. والكمرلي؟ هذا ب 10. هذا ب 10 الكمرلي. هذا المثال كله يطير بس قاعدات. نعم. حاليا قاعدات. اي بس لسه يطير. نعم. على 40 50 به. زوج على 40 وعلى 50. خاف يردون على المكان يجي البيت. معدل انت حبيبي، هذا السطح مال تون؟ لا ما يطبق يومين مو قبول. غير معدل انت، سطح تون؟ اسودين يسالون بالمنطقة. على ايش قد حبيبي؟ على 20. على 20,000. عنابر؟ عنابر شر ذني على 20. شنو المقولة مالتنا؟ مطيار ويسون عدالة. هنا بالتصوير. مطيار ويسون عدالة. ربي يحفظك حبيبي قاسم. سنة على العراق. على الولاية. على ايش قد حبيبي؟ على 35. زوج على 35,000. كحالي ذني ولايف. كحالي ولايف يم قاسم ابو محمد. هذا على 50 نصبه ورحشه. هذني على 50,000 نصبه ورحشه ذني. وذني البيتنجانيات. هذا على 75 نهاية. هذني على 75,000 نصبه ورحشه. ذني بيتنجانيات وذني بصافر. ما بلا بيتنجانيات. على ايش قد؟ على 10. هذني على 10 بيعه واحدة؟ اي فرخات طينه. فرخات ذني طينه بيعه واحدة، الزوج على 10,000. عيني. ما بيقول لي. اي هذني 100 هاي. هذني 100,000 مواصفات. مطيار ضمان؟ ادري الشاور بيه سولف للعالم يا معود. هذا على المطيار 100 نهايتي. المقولة. مطيار. مطيار يسوي. حبيبي قاسم. هسه.